أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. الله عليه. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. الله أكبر. ما شاء الله. زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات. ما شاء الله. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. الله ما شاء الله. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. سبحانك يا رب. الله عزيز. استغفر الله. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. الله أديت ما شاء الله. أحسنت. يجادلونك في الحق بعد
بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة دعوة القلوب وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ما شاء الله ما شاء الله الله عليك لبيك الله أكبر يدكم ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون نعم نعم إن شاء الله اللهم أرضنا وارض عنا آمين إن تستغيثون ربكم فاستجاب لكم الله إن شاء الله فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين ما شاء الله عليك طيبين سبحانك يا رب آمين إن شاء الله تقبل أديت الله منا ومنكم آمين جميعا آمين أديت وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم ما شاء الله وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم سبحانك يا رب نعم وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم صدق الله العظيم